بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نواصل معكم في هذه السلسلة، سلسلة تمارين في الإلكتروتكنيك فوندامنتال، واليوم إن شاء الله مع التمرين رقم 16 من المحور الأول sur les circuits monophasiques. هذا التمرين يشبه كثيرا تمرين رقم 15. الفرق بينهما أنه هذه الخطرة لا لين نعطوا لها une impédance inductive، نعطوا لها une inductance. par contre في التمرين رقم 15 لا لين عطينا لها une résistance. وكنت قلت لكم باللي أنه لما تكون عندنا لما تكون عندنا لين دو ترانسميسيون بعيدة، هاد لا لين هذه ما نكتفيوش نمثلوها بار برك الخيط هذا، وإنما نزيدو ندخلو لانديكتونس، وفي بعض الأحيان ندخلو ان كوندونساتور تكون لا لين طويلة بزاف. لماذا؟ لأنه اونتر دو فيل كاين ان شون مانيتيك ولا بد، دونك كاين لي في تاع اون بوبين. أحيانا كاين ان شون إلكتروستاتيك نمثلوه بان كوندونساتور، يكون ان شون إلكتروستاتيك اونتر لي دو فيل، بين الفاز والنوتر مثلا، ولا اونتر دو فاز. اونتر دو فاز يتشكل لي ان شون الكتروستاتيك ايضا مثل بان كوندونساتور. اذا في حد ذاته كي نبعثوا الكهرباء كاين كهرباء تضيع في الطريق، بسبب الفعل جو، لانه كي يكون الخيط طويل بزاف ما نقدروش نهملوا المقاومه هذه. دونك عندي دي امبيدونس في ما بين لا سورس و ريسيبتور، ويكون ضياع نتاع طاقه، وتكون شوت دو طونسيون. المهم اليوم حنايا باش نسهلوا الامور دينا باللي عندنا انديكتونس. اذا قال لك une ligne de transmission monophasée ayant une inductance de XEL est égale à 10 ohms est connectée à une tension émettrice fixe de ES est égale à 1000 volts. اذا حنا في الحقيقه التمرين تاعنا نقدروا نمثلوه باللي عندي ES tension émettrice هذه تاع البوطو، لا لين نعطوا لها XEL، وعندي الريسيبتور تاعي راه يقول لي هنا في التمرين في السؤال الاول هنا يقول لي كالكولي وشنو لا بيسونس ماكسيمال كو لا لين بو ترانسميتر اي اون شارج ريزيستيف. دونك الريسيبتور تاعي سي اون ريزيستانس بور. اذا هذا هو الموديل تاعنا، هذا يمثل موديل بين ان بوطو اون يوزين ولا انستالاسيون ولا معينه. دونك هذا عنده لا ريزيستانس تاعو، هذا يعطيني سيرتان طونسيون او اس، وهذا لا لين مثلوها اون بوبين بيور عندها اكس ال. الان اخواني كيفاش نحسبوا لا بيسونس ماكس؟ هما في لونسي عطاو لي لا بيسونس ماكس كيفاش نحسبها. اذا ما عليا الا نكتب او اس au carré sur 2 XL، donc c'est 1000 au carré على 2 fois 10. والباقي عليكم انكم ديروا لابليكاسيون نيميريك. صح، هذا فيما يخص السؤال الاول. السؤال الثاني en utilisant la figure calculer la tension correspondante du récepteur. اذا انا حاب نعرف هذا لا طونسيون، تبعوني. عندي الطونسيون هنا تاع الريسيبتور شحال راه تلحقوا، لانه كاينه شوت دو طونسيون بسبت هذه يسموها او ال تاع لا لين، وهذه يسموها او ار تاع الريسيبتور. دونك انا حاب نعرف شحال هذه. صح، انا اذا حاب نوصل له اون بيسونس ماكس، حاب نعرف لا طونسيون اللي توصل له لما نبعث له اون بيسونس ماكس. اذا انا تبعوني باش نبعث له اون بيسونس ماكس. دونك هنا في 100% نجي الجراف تاعي نطلع وين يتقاطع مع الجراف، نعاود نروح باش نشوف شحال تجيني. اذا او ار هذه او ار لما نبعث له اون بيسونس ماكس لازم ناليمونتيه ب 0.707 او اس. في حاله لا بيسونس ماكس، نهار يكون الريسيبتور تلحقو بيسونس ماكس، لا طونسيون اللي تلحقو هذيك هي على بيان سور على حسب لو كورون اللي راه يفوت فيه.
صح. الآن لا troisième كيستيون يقول لك calcule la puissance du récepteur pour une tension de récepteur ER est égal 950. إذا حنا هذه رانا حسبناها. يقول لك صح كونسيديريو بلي الريسيبتور لحقاتو 950 فولت ER. شحال لا بيسونس تاع الريسيبتور اللي راه يكونسوميها؟ هذا هو السؤال. تقريبا كما التمرين رقم 15 مع اختلاف طفيف. الآن نروح انايا عفوا انا واش ندير اخواني الكرام؟ شوفوا معايا مليح. السيركوي تاعنا هذا هو، هذه اكس او ال، هنا عندي او ال، وهنا عندي او اس. عندي ان كورون يخرج منه اي، هو لو ميم كورون اللي سيركولي هنا. لي دوز امبيدونس راهم اون سيري، وعندي هنا ان طونسيون او ال، وعندي هنا ان طونسيون اكس ال اللي تساوي اكس ال فوا اي. صح. نجي نكتب لا لوا ديماي العادي. او اس واش راح تساوي؟ راح تساوي او ار زائد جي اكس ال فوا اي. صح. الآن إخواني الكرام لاحظوا معايا بلي عدد مركب، ونقدر نختصرها. أنا نكتب لكم او ار بلس جي او ال، هذا او اس. طبعا هنا لازم ننتبهوا بلي الآن راني في أعداد مركبة. هنا ما كاش، عفوا، هذا برك لي عدد مركب، وفيه لا بارتي ريال وفيه لا بارتي ايماجينير. لا بارتي ريال اي لا بارتي ايماجينير. لو كان نحب اخواني الان نحسب الطاوله نتاع او اس، دونك نحي لو تري، ولا باش نزيد ننبهكم ندير لكم هكذا. واش راح تساوي؟ تساوي لا راسين تاع او ار كاري، طاوله تاع المركب عادي، زائد او ال او كاري. صح. اذا او اس او كاري راح تساوي لي او ار او كاري زائد او ال او كاري. اذا او ال واش تساوي اخواني الكرام؟ او ال او كاري واش تساوي؟ تساوي او اس او كاري موا او ار او كاري. صح. نواصلوا في نفس المهمة. اذا او ال او كاري واش تساوي؟ تساوي اكس او كاري اي او كاري. هذه او ال. صح. هذه اللي راهي تساوي او اس او كاري ناقص او ار او كاري. دونك نقدر نقول بلي لو كورون اي او كاري راح يساوي او اس او كاري ناقص او ار او كاري على اكس او ال او كاري. اذا لاحظوا معايا باللي قدرت نحسب لو كورون، قدرت نحسب لو كورون اللي راه يسيركولي في السيركوي هنايا، قدرت نحسب هذا لو كورون. اين فوا نحسب لو كورون نقدر نقول بلي لا بيسونس هنايا ار تساوي او ار فوا اي، ولا بيسونس اللي ضاعت نقدر نحسبوها لا بيسونس اللي ضاعت في لالين. طبعا كوم بيسونس اكتيف تساوي صفر. على جال علاش؟ سي اون انديكتونس. L'inductance ne consomme aucune puissance active. Par contre, la ligne consomme une puissance réactive. Elle consomme une puissance réactive qui تساوي XL fois I au carré. الآن ممكن يبقى بعض الغموض، لعله الله أعلم، ممكن اللي شوية نسى غفل ما تباش، ممكن يسقسي هذه شحال، هذه يقولوا في لونسي عطاو هنا 950، هاي ليك، وهذه 6000. دونك 1000 او كاري موا 950 او كاري على 10 او كاري اللي يخرج لك. دير له لا راسين باش تقدر تحسب لو كورون اي
لو كورون اي تقدر تحسب به لا بيسونس اكتيف او نيفو دو ريسيبتور، وتقدر تحسب به لا بيسونس رياكتيف اللي راهي تكونسوميها لا لين. اذا وصلنا الى نهاية هذا التمرين. الحل طبعا موجود في الموقع على صيغة PDF. أتمنى إن شاء الله تكونوا استفدتوا. إلى تمرين آخر إن شاء الله، استودعكم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.